عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. وجيت لكم فيديو جديد عباره على غاطه صايبتها كما كتشاهدوا. هي غزاله كتجي معلكه وزوينه، تقدروا تصايبوها في رمضان، تصايبوها للفطور او للعشاء. كتجي غزاله ومعلكه وبمقادير قلال كما كتشاهدوا. كتجي زوينه، شوفوا كي كتجي غزاله وزوينه. خليكم معايا وتشاهدوا المقادير وعلى بركه الله. مهم البنات، المقادير هما هادو. كنحتاجو اطرو ديال الحليب، غنديرو نص لتر وكاس تقريبا بحال هكا، ماشي ما نستعملوش اطرو كامل. غنحتاجو الزيت البلديه، غنحتاجو 2 دروس ديال الثومه، غنحتاجو 1 كنور ديال الدجاج. التوابل غادي نحتاجو معلقه صغيره من الابزار، معلقه صغيره من سكنجبير، معلقه صغيره من الخرقوم، ومعلقه صغيره من بابريكا، فلفل احمر، والملح حسب الذوق. غنحتاجو ربيع مقطع، غنحتاجو 2 كورجيت محكوكين، غادي نحتاجو بصله كبيره بصله كبيره مشلضه اولا 2 صغار. غادي نحتاجو لادند على حسب اللي بغيتو، يا اما الكفته اولا لادند، المهم اللي عندكم. باكيه ديال سباغيتي اولا بغيتو ديروا لي بات الاخرين ماشي مشكل. هادو هما المقادير، خليكم مع التحضير. المهم البنات، احنا غندوزو الطريقه ديال التحضير. كنوجدو كاسرونه فيها ما يقارب اطرو ديال الماء، كنديرو فيه شويه ديال الزيت لو سيور، شويه ديال الملحه، كنخليوها حتى كتغلي. عاد كنلوحو لي باط، غندوزو هذا الحشوه. غنديرو شويه ديال الزيت لو سيور. من بعد ما كنديرو الزيت لو سيور كنلوحو البصله تشحر. كنديروها تشحر مزيان. نخليوها تشحر ونرجع لكم. نديروا لي باتي يتسلقوا، تيبان ليا الماء غلاو. نديروا لي باتي يتسلقوا وانا راجع لكم. الا بغيتو الحشوه تصدق لكم وتطلع لكم مزيانه، ما تنقصوش عليها، ما ديروش ليها نار مهيله، غادي ديروا نار مجهده. كيف ما كتشوفوا معايا البصله بدات تشحر، بدات تاخذ اللون الذهبي ديالها. فاش تبان لكم البصله صافي بدات تاخذ داك اللون الذهبي، صافي بدات تشحر. ما عمركم ديروا الملحه قبل لا تشحر البصله، حيت فاش ديروا الملحه كتطلق داك الماء ديالها وما كتشحرش مزيان. كما كتشاهدوا معايا ها هي ولات ذهبيه. غادي نزيد ليها لادان باش يتشحر معاها. كنخلطوا معاها لبن باش يطيب حتى هو.
كما كتشاهدوا معايا هما لي باط بداو كيتسلقوا هنايا. صراحه هي سهله هاد الكراطه، زوينه ديروها في الفطور، ديروها للعشاء، ديروها للسحور. بالنسبه للناس اللي كيبغيو يديروا شي حاجه للعشاء اولا ما يديروش السحور ويديروا العشاء يديروا كراطه. حنا كنديروها حتى للفطور كتجي بنينه. هو من الاحسن في الفطور يبداو ينوعوا، ماشي غير يديروا مملحه، حتى هذه كتجي زوينه. كما كتشاهدوا معايا العدان هو بدا كيتحمر. كما قلت لكم العافيه ما تنقصوش عليها، خليو العافيه على نار زايده. من بعد ما كيبان لينا لادان بدا تيتشحر، وكنشحروها معاه. وكنخلطو كلشي. من بعد كنزيدو الكورجيت، هاد الحشوه كتجي بنينه. يعني ما كتحتاجش الصلصه ديال الطماطم اولا، اللي كنديروها غير بلا كريم بيشاميل وبهاد الحشوه كتجي غزاله. بعد ما نخليو الكورجيت يطيب ندوزو لي باط نشوفو واش تسلقوا ولا مازال. هما قربوا، بقات لهم تقريبا بحال شي 5 دقائق كنحيدوهم. كما كتشاهدوا معايا هما لي باط بداو كيتسلقوا، نزيدهم 2 دقائق كنحيدهم. والحشوه وجدات وغادي ندوزو لاصوص بيشاميل. كما كتشاهدوا البنات فاش نكون قربت نسالي الحشوه باش نطفي عليها كنزيد نص باكيه ديال الكنور ديال الدجاج. ما ديروهاش كامله، ديروا غير النص ديالها تعطي ديك البنه ديالها. المهم البنات من بعد كندوزو على صوص بيشاميل، كنديروا معلقه ديال الزبده حتى كتذوب، كندير 2 معالق ديال الطحين الفورص الابيض. من بعد كنضيفوا الحليب بشويه بشويه حتى كنحطلو على هذا الخليط. كما كتشوفوا راه هي بدات كتغلى. غنضيفوا شويه ديال الكوزه، غنضيفوا شويه ديال الكوزه غير شويه
تعطي بنه زوينه لاصوص بيشاميل. غادي نضيفو شويه ديال الزعتر، وغادي نضيفو داك نصف كنور اللي درنا قبيله في الحشوه، غادي نديرو نصف واحد ونبداو نخلطو. المهم الملح على حسب الذوق ديالكم نتوما، ما كل واحد وكي كيبغي الحاجه، يا اما مالحه يا اما ناقصه. المهم هي كتبان لكم بدات كتغلي، ما تحبسوش من التحريك. كما شاهدتوا ها هي بدات كتخسر، شحال ما خليتوها شحال ما كتخسر راسك. خليوها تخسر وغادي ندوزو الطريقه كيفاش غادي نصايبوها في المول. المهم البنات انا عندي هاد المول على هاد الشكل. عندي على هاد الشكل. الحشوه هي كما كتشاهدوا راه وجدات. لي بات سلقوا ليا، غادي نخوي لي بات الحشوه نخلطها معاها كما كتشاهدوا. غنخلطها حتى تنسجم ليا لي بات مع الحشوه، وغادي نديرها في المول. كما كتشاهدوا معايا البنات، انا كما حطيتها هنايا في المول، انا غادي نخوي عليها لاصوص بيشاميل من الفوق، وغادي تشوفوا معايا كيفاش غنخوي لاصوص بيشاميل. نحاول ندير جميع الجناب باش حتى شي بلاصه ما تبقى ليا ناشفه. ففعلا البنات هاد الكغاطان كتجي بنينه، اي واحد كيذوقها من عندي كيقول لي تبارك الله عليك جات غزاله، ما شاء الله كتجي زوينه. كاين اللي ما كيعجبوش لي باط، ولكن على هاد الشكل كتجي زوينه. كما كتشاهدوا غطيو كلشي من الفوق، ما تبقى حتى شي حاجه باينه. كما كتشاهدوا معايا بحال هكا، وانا غادي ندخلها للفران، وغادي ندير لها نص طيبه قبل ما تبان لي شويه بدات كتحمر. غادي نضيف الفرماج حمر من الفوق، وغادي نوريكم النهايه كيفاش غادي تكون.